I give you my heart. السلام عليكم، بونسوار تو الموند. اعزائي المشتركين ديالي والمشتركات ديالي، توحشتكم بزاف. داكشي علاش اليوم جيت بون فيديو جديده. اليوم غادي نطرق لواحد الموضوع اللي هو لو غروبمون فاميليال مع بلجيكي ولا مع بلجيكيه ولا مع اي انسان اللي عنده الاقامه الدائمه هنايا في بلجيكا. غادي نهضر على المراحل، الاوراق اللي كيطلبوا منا، و كاع هذيك الطريق اللي انايا دزت منها. واحد النهار غادي نحاول نبارطاجيها معكم. دونك اول حاجه لا ولا اسيدي، ملي كتجوجوا بواحد البلجيكي وكديروا لاك دو مارياج، دونك اون فوا كتديروا لاك دو مارياج ديالكم كيكون بالعربيه بطبيعه الحال، كديروا له الترجمه. غير خصكم ترجموه يا باللغه الفرنسيه يا باللغه الفلامانيه على حسب هنايا لا ريجيون فين ساكن هذاك السيد ولا ديك السيده اللي تزوجتوا بها. دونك بالنسبه للترجمه خاصها تكون عند مترجم محلف، ضروري ثم ضروري. المهم كل واحد وشحال كيطلب في الثمن، كاين اللي كيطلب 50 اورو، كاين اللي كيطلب 60 اورو اللي هي 600 درهم 700 درهم، كل مترجم والثمن ديالو. باش تعرفوا المترجمين اللي هما محلفين، راه عندكم واحد لو فورمولير، واحد لو سيت اللي كيعطيوكم بالنسبه للمدينه ديالكم كاع اللي محلفين. دونك هذه اول حاجه كتبداو بها. كيشد الراجل ديالكم ولا المراه ديالكم كتشد هذاك لو دوكيومون اللي هو مترجم، اللي هو عقد ديال الزواج، وكيجي لهنايا لبلجيكا كيدير له لونغيسترومون. راه ضروري خاصو يسجلو في لا كومون. دونك هذه اول مرحله. ثاني حاجه، الراجل كتكون عنده هنايا التامين الصحي اللي هو الضمان الاجتماعي، كيخصو يقيدك فيه، يعني هو اللي كيعيلك وكياخذك اون شارج بالنسبه لهذا التامين الصحي. هذه ضروريه. دونك من بعد لا كيصيفط لك هذاك لو دوكيومون ديال لا ميتوال، كيصيفطوا لك مع اين ورقه، كيصيفطوا لك لاله مع لو كونطرا دو باي اللي هو انغيستري في لا كومون، ضروري خاصو يكون انغيستري سينو غادي ترفض لكم لو دوسيي. و ثالث حاجه خاصو يصيفط لكم لي فيش دو بي، لي 12 فيش دو بي، وعلى الاقل لي 3 فيش دو بي افيك لو كونطرا دو ترافاي. وكان اكد بالنسبه لو كونطرا دو ترافاي خاصها يكون ان كونطرا دو ترافاي اللي هو ا دوري انديتيرميني. بالنسبه للناس اللي كيخدموا يعني مؤقتين، دي انتيريمير، لو دوسي ديالهم كيترفض. بالنسبه للناس اللي عندهم ان كونطرا اللي هو سي دي دي مؤقت ديال 6 شهور ولا ديال سنه ولا ديال سنتين، حتى هو لو دوسي فيه كيترفض. دونك الله يخليكم لو دوسي ديالكم راه خصو يكون كامل ومكمول باش ما يكونش عندكم الرفض. دونك ثاني حاجه كديروها هو انكم كتشدي على لا ولا سيدي اللي تزوجتي بهذاك الشخص هنايا، كتبداي اول حاجه كديرها هي كتاخدي لو رونديفو عند لاجونس، عند الكونتاكت تاع الاس كاينه في كازا، تيخدموا لومباساد وتيخدموا لو كونسولا بلج. هاد لاجونس لا كتدخلي لو سيت ديالهم سور انترنت وكتطلبي لو رونديفو. مين كيعطيوك لالا لو رونديفو خاصك ضروري ثم ضروري تقدمي هذاك النهار، يعني اولا او موان تعلميهم باش ديري لانولاسيون شنو كدي معاك في لو دوسي. باش لا انا كنقول لك هاد المعلومات باش كنخفف عليكم الطريق، يعني ماشي تمشي عندهم عادي يقول لكم حقا الورقه الفلانيه ناقصه ولا هاد الورقه ناقصه. العقد ديال الزواج من كيترجم كيخصو يتصادق عليه، كيتصادق عليه من 3 ديال الجهات. كتمشي لالا كديري ليه واحد لو تامبر في القنصليه البلجيكيه اللي كيقولوا لها لا بوستيت، كتخلصي واحد المبلغ مالي. كتمشي لالا المحكمه الابتدائيه
كيصادقوا لك على هذاك العقد ديال الزواج. وثالث حاجه كتمشي للوزاره الخارجيه، كاينه واحد الملحقه اللي كتليغاليزي هاد العقد ديال الزواج. من بعد ملي كدوزي من عند هاد ثلاثه ديال الجهات وكيكونوا عندك ثلاثه ديال المصادقات في هذاك العقد ديال الزواج، كتزيدي عليه لو كونطرا دو باي ديال الدار، كتزيدي عليها لا ميتويل، كتزيدي عليه فوتوكوبي ديال 4 صفحات الاولين ديال الباسبور، لا بيس ديدونتيتي ديالك اللي هي لا كارت ناسيونال، وكتزيدي عليهم لا بيس ديدونتيتي ديال الراجل اللي تزوجتي به ولا المراه اللي تزوجتي بها. دونك غادي نعاود معكم كاملين. العقد ديال الزواج مترجم ومصادق عليه من 3 ديال الجهات اللي هي وزارة الخارجية، السفارة البلجيكية والمحكمة الابتدائية. بالنسبة للمرأة ولا الراجل اللي كان ديجا مطلق، خاص ضروري تحطوا في الدوسي النسخة الكاملة للطلاق النهائي، يا بالنسبة للراجل اللي مزوج، يا بالنسبة اللي كانت مزوجة، يا بالنسبة للراجل اللي كان مزوج باردون. دونك قلنا لا وكتكونستيتوي جوج ديال لي دوسي. كاين واحد لو دوسي اللي كيكونوا فيه كاع لي دوكيومون اللي هما اوريجينو ضروري، وكديري دوسي ثاني اللي فيه غير لي كوبي، يعني كلشي اللي هو اوريجينال راه كيرجعوه لك، كياخذوا غير لي كوبي. دونك غادي نعاود العقد ديال الزواج، لو كونطرا دو باي، لي فيش دو بي، لا ميتويل، لا بيس ديدونتيتي ديالك وديال السيد اللي تزوجتي به ولا ديال السيده اللي تزوجتي بها، وكتخلصي في داك تيليس كونتاكت كتخلصي واحد المبلغ كيخص يكون عندك، حتى هذاك الروسو حتى هو ديريه في الدوسي بانك خلصتي. الناس اللي داروا العرس هادشي كيعزز لو دوسي ديالكم. حاولوا ديروا تصاور ديال العرس، 2 تصويرات ولا ديال 3 ديال التصويرات، باش كتبينوا بانكم راكم بصح تزوجتوا بهاد السيده ولا بهاد السيد. شنو اللي غادي نزيدكم؟ غادي نزيدكم القضيه ديال التصاور حتى هما خاصهم يكونوا عندك. دونك ملي كتمشي على لو كونتاكت، لو سونتر دو كونتاكت تي ال اس، كتدفعي لو دوسي ديالك. من بعد 6 شهور يعني لوفيس دي زيترونجي، من بعد 6 شهور كيعطيك الجواب. كاين شي مرات ما كيكونش الجواب في 6 شهور، يعني كيقدروا يعطيوك كيزيدوا واحد 3 شهور وحده اخرى، ولا كيزيدوا واحد 3 شهور عاوتاني وحده اخرى. يعني في لو توتال وفي المجموع خاص تكون 15 الشهر. هذا هو لو ماكسيموم باش لوفيس دي زيترونجي هنايا يجاوبكم. دونك لو دوسي ديالك ملي تيكون كومبلي كياخذوه من عندك الناس، كيعطيوك واحد لو روسو، كدوز 6 شهور كيعيطوا لكم في التليفون، كيصيفطوا لكم ان اس ام اس كيقول لكم فوالا نهار فلان فلاني راه كيخصكم تقدموا. ديك الساعات مين كتمشيو يا كيعطيوكم الرفض، الا عطاوكم الرفض كيقولوا لكم ها علاش رفضنا لكم لا دوموند اللي هو لو ريغروبمون فاميليال، التجمع العائلي. الا كان داكشي بالقبول وكنتمنى ان كاع لي دوسي ان شاء الله باذن الله ديال ريغروبمون فاميليال اللي غادي يدفعوا ياخذوا القبول. كنأكد وكنعاود نأكد من تحطوا لو دوسي ديالكم، لان راه الفلوس كتخسر كثير على هذا لو دوسي. كنطلب منكم انكم تكونوا فريمون دقيقين في اي دوكيمون حطيتوه، ما تنساو حتى شي ورقه، وكونستيتويو 2 ديال لي دوسي، لي اوريجينو و لي كوبي. غادي نشير على هذا بالنسبه لي غيزون اللي كيرفضوا لوفيس دي زيترونجي ان هذيك المراه وداك الراجل يعطيوه لو فيزا دي. كاين لي كونطرا انتيغيمير مع كامل الاسف كيترفضوا. بالنسبه للناس اللي عندهم شوماج كونوا متاكدين و100% ان لو دوسي كيترفض. و الحاجه اللي هي ثالثه واللي كنأكد عليها هو لي فيش دو بي ولا ميتويل. ضروري راجلك ياخذك اون شارج بالنسبه لا ميتويل. غيرفضوا لك يا الراجل ما عندوش الدار، غيرفضوا لك يا ما عندوش لو كونطرا سي دي، غيرفضوا لك يا ما عندوش
لو كونترا ا دوري انديتيرميني، يعني الكونترا اللي كيأكد بان هذا السيد راه عنده واحد المدخول اللي هو قار ومستقر ومستمر. دونك الله يجازيكم بخير. اللي عنده شي سؤال يخليه ليا في لي كومونتير. وغادي نعاود نرجع للقضيه ديال الناس اللي فايت ليهم الزواج. الله يخليكم، راه خصكم تحطوا في لو دوسي لا كوبي، النسخه الكامله لا كوبي انتغرال ديال الطلاق. دونك بالنسبه للرفض كاينين الناس عاوتاني اللي عندهم اونديكاب، اللي كياخذوا مثلا هنايا واحد لو سالير ديال اونديكابي من عند لو سي بي اس، على حساب كيقدر يا يترفض يا كيقدر يتقبل الدوسي على حسب الوضعيه ديال الانسان وشحال كيقبض في الشهر. دونك الا عندكم شي سؤال ديروا خليوه ليا في لي كومونتير. كنأكد على انكم تلايكيو هذا الفيديو وتشتركوا معايا ان شاء الله الى اقرب فيديو، وغنهضر لكم ان شاء الله على مواضيع واحده اخرى. شكرا والسلام عليكم.